هنا هو الزيتون بعد ما تقناه ونشرناه سميتو في الشمس. عندنا هنايا ربيع المعدنوس، كزبر المعدنوس، كزبر المعدنوس، هذه الشرموله ديال سميتو ديال الزيتون. عندنا هنا الزعتر، عندنا الزعتر، عندنا الملح العادي، الملح الصخري، الملح بالنسبة اللي بغى يديروا البزار، الكمون، السكينجبير، وكاين الروزماري، الازير، ياك؟ الزعتره، الزعتره. وهنايا باش نخللو هنا عندنا هنايا الزعتر خضر، وعندنا الحار، وعندنا الحامض، حامض معصور، والطروفه ديال حامض مسير وحامض معصور. وهنا عندنا سخنا الزيت مع الزعتر الروزماري، المهم داك العشوب، وغادي نخلطوه ان شاء الله. احنا حطينا هنا الزيتون، غادي درنا عليه، غنديرو عليه المكونات كاملين. شتي هكا المكونات كاملين. حنا خلطناه كنخلطوه، وغنضيفو عليه من بعد، نضيفو عليه هذاك الزيت العود. شتي هكا على الطريقة، وكديري فشي قرعه ديال الجيج وكتبقاو تاكلو من داك اللاصق مزيان حتى كترقد في هذاك المواد صافي. ومن بعد كديري تفطروا به مع الصباح، قد ما زدتو ليه الزيت العود احسن. هانتوما كنت حنا كنديرو في قرعه ديال الدجاج ومن بعد نسدو عليه. ها هو دابا هنا درنا في قرعه ديال الدجاج، من الاحسن يكون في قرعه ديال الدجاج باش يجي مزيان. ها هو تبقاو تديروه كتفطروا به، مرة تفطروا به، مرة تفطروا به، فطروا به، ما ديروا تشربوا تاكلوا في العشية، يعني كل وقت اللي بغيتو.